السلام عليكم، صباح الخير. مدينة تطوان وعلى الساعة 8. هانتوما كتشوفوا منظر بانورامي مدينة تطوان. شوفوا تبارك الله، الأجواء غائمة، مع ذلك سبحان الله العظيم الصباح كيكون فيه واحد النور وواحد الراحة النفسية غريبة، سبحان الله العظيم. نهضروا على حكمة اليوم. حكمة اليوم كتقول: لا علاقة بالنجاح، لا علاقة للنجاح بما تكسبه لنفسك أو تنجزه في الحياة، إنما النجاح هو ما تفعله للآخرين. لأن دابا ولينا كنسمعو بزاف هاد القضية ديال النجاح، النجاح كيف تنجح، كيف ما تنجح، الوصفة باش تنجح، الطريقة باش تنجح. ولكن أنا كيبان لي النجاح هو أنك شي حاجة اللي كتعملها الناس، شي حاجة اللي كتعملها لواحد آخر. لأن الدين الإسلام جا بهاد المبادئ هادي، ماشي نفسي نفسي، ولكن إنسان كي مبدأ الجماعة. إيوا هذا ما كان، تبارك الله عليكم، نهار مبروك.